السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الوغ اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا ليكتور دو لا باج 40. لا ليكتور دو لا باج 40. اي دونك هنا في هذا الفيديو غادي يكون عندنا كوا ايفالواسيون سوتيان اي كونسوليداسيون. من كتكون عندنا اون سيونس حصه ديال ليفالواسيون سيتادير كنقيموا tout ce qu'on a vu avant. Je me suis dit qu'on a vu avec les chefs avant. Ok. Et pour commencer, on a le texte. Nous allons le lire ensemble et on va l'expliquer. Après, on va passer aux questions. Le titre de ce texte est Gad El Malah. Gad El Malah. Ok. Je connais ce Gad El Malah. C'est ce qui fait la photo. Mais je connais شنو تيدير ومعلومات عليه. هادشي اللي غادي نشوفو انصامبل في هاد لو تيكست. نبداو على بركة الله. قاد الملح اي ني لو 19 افريل 1971 ا كازابلانكا. دونك قاد الملح مالو تزاد لو 19 افريل 1971 في كازابلانكا. احنا عرفنا معلومه ديال فين زاد و امتى. اوكي دونز اون لا ليزون دونز اون فامي جويف ماروكان. ما معناها؟ يعني زاد في عائله جويف. من كنقولوا جويف يعني يهوديه، عائله يهوديه مغربيه. اوكي متفقين. il affirme دي son plus jeune âge, sa volonté de réussir une carrière artistique. Il affirme, yani bien, dès son plus jeune âge, sa volonté, la volonté, yani rarba diallo, de réussir une carrière, anna hinjah, wahed la carrière, wahed mishwar, مستقبل مشوار ارتستيك، يعني في لو دومين ديال لي زارتيست فنانين. متفقين؟ فوالا. il quitte son pays natal. شنو دار؟ il quitte son pays natal. هاجر ولا غادر غادر البلد ديالو الناتال. من كنقولو ناتال هو البلد اللي تزاديتي فيه، البلد اللي تزاديتي فيه هو لو بيي ناتال اللي هو لو ماروك. حيت تزاد فين؟ في كازابلانكا. فين جات كازابلانكا؟ في المغرب. الاج دو 17 ans. شحال كان في عمرو؟ 17 ans. فاش غادر؟ afin de vivre d'autres expériences au Canada. فين مشى؟ مشى لكندا. علاش؟ باش يعيش دي زيكسبيريونس اخرين. اوكي. après avoir passé 4 ans à Montréal. بعد ما دوز ربع سنين في مونتريال فين جات؟ في كندا. قاد المالح سانستال ا باري. سانستال يعني تانستال. شنو يتانستال بالعربيه؟ يعني استقر. استقر فين؟ في باري. باري فين كاينه؟ في فرنسا. اي سوي اون فورماسيون ارتستيك. وتبع واحد لا فورماسيون، واحد التدريب ديال الفنانين au cours Florent pendant 2 ans et demi. شحال الوقت دوز هاد لا فورماسيون؟ عامين ونص باش يتعلم كيفاش يكون فنان ويبني داك المستقبل اللي هو باغي يشوف راسو فيه. alors Gad Elmaleh se lance en 1997 dans son premier spectacle. شنو دار؟ لانسا يعني بدا اول سبيكتاكل ليه في حياته في اين سنه؟ 1997. ديكالاج. ديكالاج كانت سميت هذاك سبيكتاكل ديالو، حيت كل سبيكتاكل عنده واحد الاسم. ابري لو سوكسي رونكونتري بار سي سبيكتاكل. من بعد النجاح اللي عرفوا لي سبيكتاكل ديالو، السبيكتاكل ديالو، قد المالح privilège sa carrière cinématographique.
شنو معنيتها؟ دونك من بعد نجح ليه، من كنقولو سبيكتاكل شنو معنيت سبيكتاكل؟ هو عرض مسرحي. من نجحوا عليه شنو قال؟ بدا كيفضل المسيره ديالو اللي غادي تكون بالضبط فاش في لا سينيماتوغرافيك، اللي هي المسيره السينمائيه ديالو. الوغ ليموريست، لوموريست، لوموريست هو الكوميدي. قاد الملح، سانسبير، كنقولو سانسبير يعني كيحصل على الالهام ديالو ريغولييرمون عاده دو سافي بريفي بور سي سبيكتاكل. كيفاش؟ مثلا شي حوايج كيطراو لك في الحياه اليوميه ديالك، منهم كتانسبيرا، منهم كتحصل على داك الالهام باش انك تصاوب لي سبيكتاكل ديالك، باش انك تصاوب داك العروض المسرحيه ديالك. وهادشي اللي كان كيدير قد المالح. الوغ il démontre bien également une grande facilité pour les rôles dramatiques. Bien, واحد une grande facilité لاياش لي رول دراماتيك. ممكن نقول دراماتيك فيهم دراما، فيهم التمثيل، الحزن، فهمتوا؟ الوغ قاد المالح اي اكتويلمون حاليا لان دي بلو غران هوموريست، واحد من اكبر الكوميديين فرانكو ماروكان. كيس كو سا فو دير فرانكو ماروكان؟ سيتادير كي لي مواتيي فرونسي اي مواتيي ماروكان. شي واحد كيكون فرانكو ماروكان يعني، ولا كيف ما كان، المهم كتكون هنا كلمه وهنا كلمه، يعني راه نص من هاد البلاصه ونص من هاد البلاصه. تو سامبلومون باسكو ني حين زاد في المغرب، دونك الى لا ناسيوناليتي ماروكان، وحينتاش دوز بزاف الوقت في لا فرانس، دونك الى اوسي او لا ناسيوناليتي فرونسيز. متفقين؟ انا عاود نقرا لو تيكست هاد المره بالزربه، اي ابري اون فا باسي او كيستيون. جيسبر تكونوا كاملين فهمتوا معنا دابا هاد لو تيكست. الوغ قاد الملح اني لو 19 افريل 1971 ا كازابلانكا dans une famille juive marocaine. Il affirme dès son plus jeune âge sa volonté de réussir une carrière artistique. Il quitte son pays natal, le Maroc, à l'âge de 17 ans, afin de vivre d'autres expériences au Canada. Après avoir passé 4 ans à Montréal, Gad Elmaleh s'installe à Paris et suit une formation artistique au cours Florent pendant 2 ans et demi. Gad Elmaleh se lance en 1997 dans son premier spectacle Décalage. Après le succès rencontré par ces spectacles, Gad Elmaleh privilégie sa carrière cinématographique. L'humoriste Gad Elmaleh s'inspire régulièrement de sa vie privée pour ses spectacles. Il il démontre également une grande facilité pour les rôles dramatiques. Gad Elmaleh. Alors, je continue. L'humoriste Gad Elmaleh s'inspire régulièrement de sa vie privée pour ses spectacles. Il démontre également une grande facilité pour les rôles dramatiques. Gad Elmaleh est actuellement l'un des plus grands humoristes franco-marocains. Voilà. D'abord, à l'émission, j'ai répondu à l'ASI. J'observe et je découvre. Quel est le titre du texte? هادي نبغيكم كاملين تكونوا صافي عارفينها. لو تيتر هو العنوان، تيتر العنوان. فين كيكون العنوان؟ دائما في الاول. وهذا لو تيتر. اي دونك اون فوا فينير ici et écrire Gad Elmaleh. إلا بغيتو تجاوبوا على السؤال بطريقة صحيحة 100%،
هي غادي نقولو لو تيتر دو تيكست اي قد الملح. صافي لو تيتر دائما ممكن نسولكم كلا لو تيتر دو تيكست كتجيو تجاوبوا لو تيتر دو تيكست اي تا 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 تا. ما هو عنوان النص؟ فكنجاوبوا عنوان النص هو تا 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 تا. متفقين؟ يلا دابخي لو تيتر اي لا فوتو نتلاقى من العنوان والصوره سور كوا لو تيكست نوز انفورم تيل. علاش غادي شنو المعلومات اللي يعطينا هذا لو تيكست؟ الوغ كنشوفوا هنا السميه ديال الشخص وكنشوفوا هنا تصويرته. اذا النص غادي يعطينا شنو؟ يعطينا معلومات على الحياه ديال هذا الشخص، على الشغل ديال هذا الشخص. دونك اون جينيرال نكتبوا بصفه عامه لو تيكست فا نوز انفورمي سور لا في دو قد الملح. Et donc je vais écrire qui belle comme qui belle comme le texte yeah, il a OK. Le texte va nous informer sur la vie de ou d'aïmen Gad El Malah t'ktbouha bil majuscule au début. Pourquoi? Parce que c'est un nom d'une personne. Ou là, le texte va nous donner des informations sur la vie de Gad El Malah, tout simplement. Vous savez? Alors, je comprends. Numéro d'abord, la partie tani de je comprends. Où et quand Gad El Malah est-il né? Mais quand on dit où et ina, quand, meta, Gad El Malah est né? من توحلو ما تفهموش سؤال سهل غادي تشوفوا شي حاجه كاينه هنا وكتعاود في النص. شنو هي هذه الحاجه؟ هي ني ني هي زداده ونرجع لو تيكس نلقاه هنا. دونك غادي نكتب هاد الجمله كامله كيف ما هي. قاد المالح اني لو 19 افريل 1971 ا كازابلانكا. هذا هو الجواب ديال السؤال الاول. صافي انا ما غاديش نعاود نكتبه. الجواب الاول انا نكتب حنا هنا رقم واحد هو هذا الجواب ديالو كامل ما تنقصوا منه ما تزيدوا فيه. اكيلاج اكيلاج اينا سين قد الملح اتي كيتي لو ماروك. اينا سين الى كيتي لو ماروك. واخا حتى هنايا انا ما فهمتش السؤال وما عرفتش كيفاش غندير. سهله شي حاجه هنا مكتوبه ومعاوده ليها. كيتي كيتي هي غادره. غنجي هنا ونقلب فين هي كيتي فين هي كيتي. ونعطيكم واحد لاستوس اللي هي دائما السؤال الاول الجواب ديالو كيكون في باراغراف الاول. السؤال الثاني غالبا اما في باراغراف الاول ولا في الثاني وانت غادي يعني السؤال الاول ما عمرها تلقى الجواب ديالو في الاخر. متفقين؟ الوغ كيتي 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 اين انت يا كيتي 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 فوالا. اذا شنو قالوا لنا هما؟ اكيلاج إنا عمر. alors il quitte son pays natal le Maroc à l'âge de 17 ans. شحال كان في عمرو؟ 17 ans. donc غادي نجي و غادي نكتب إنا سؤال هذا الجوج ونكتب قد الملح a quitté son pays à l'âge de 17 ans. Point. متفقين؟ نمشيو للسؤال الموالي. والسؤال الموالي يقول combien d'années قد المالح a-t-il passé à Montréal؟ شحال من عام دوز؟ كذلك هنا كاينه هاد مونتريال هي اللي غتوريني. نجي هنا فين نلقى مونتريال هايا
اوكي ابخي افوار باسي 4 ans à مونتريال، شحال دوز؟ 4 سنين. السؤال قال لك شحال دوز، غادي نجاوب نقول عاوتاني الى عاود نبقى نعاود ديما قاد المالح قاد المالح قاد المالح، غنكتب الى باسي قضى 4 ans A majuscule. Pourquoi? حيتاش اسم. الوغ هنا كاينة R عاد U عاد A، تكتبوهاش غلط في حالي. اوكي La question numéro 4. قاد المالح joue-t-il seulement le rôle d'humoriste؟ واش كيلعب فقط الدور ديال كوميدي؟ Justifie ta réponse à partir du texte. علي جوابك عن انطلاقا من النص. واخا نجيو نشوفو. غالبا هذا السؤال رقم 4، الجواب ديالو غادي نلقاه في النص التالي ديال لو تيكست، ما لقاهش في الاول. دونك بلا ما نعذب انا راسي ونقلب في الاول. الوغ قاد المالح سولون سادا دون سون بروميير سبيكتاكل، ابري قاد المالح بريفيليجي سا كارير سينيماتوغرافيك. L'humoriste Gad Elmaleh s'inspire régulièrement. Il démontre également une. Voilà. Quel couchera hier humoriste? Là. Alors, je pense que non. Quel cautani? Il démontre également une grande facilité pour les rôles dramatiques. Qui dirait les rôles dramatiques? Mais quand on dit humoriste, il y a comédie qui dérange. Ou quand on dit rôle dramatique, c'est quelque chose de drama, de la peine. Il y a pas toujours des chers qui dérange. Ok. Donc, radio nous dit. واش il joue que les rôles humoristes؟ نقول نو، نقول لا. وعلي جوابك ما نكتبهاش انا هنا، نوريها لكم في لو تيكست وانتم ما تنقلوها من هنايا حتى لهنا. سؤال رقم 4 صافي. نمر لاخر سؤال، والسؤال يقول ماذا يقول السؤال؟ relève dans le texte، استخرج من النص le nom d'un spectacle présenté par Gad Elmaleh. استخرجوا لي من هذا واحد واحد الاسم ديال السبيكتاكل ديالو، وهو اول سبيكتاكل. ها هي، وغادي نقول le nom، ولا نكتبها نيشان صافي. ديكالاج، ديكالاج هو اسم من اسماء ديال السبيكتاكل اللي قدمهم Gad Elmaleh. واش متفقين؟ الوغ D'abord, on va passer à je réagis au texte. Qui fais-je? Je vous en ai dit. En t'aidant du texte, yani, Moussa'ata dial nas, présente oralement Gad Elmaleh à tes camarades de la classe. De classe, pardon. Informe tes camarades de classe sur une personnalité, pardon, marocaine vivant à l'étranger. Ana rachrah likoum hadchi w nta ma ghadi tqoumou bih. En t'aidant du texte، يعني باستعمال هذا النص غادي تشرح، غادي اورالمون. ملي كنقول اورالمون يعني شفويا. دابا حنا فهمنا النص، دابا انا غادي نجي ونبغي نقدم لكم هذا، نقول لكم بونجور مي كاماراد، aujourd'hui je vais présenter pardon Gad Elmaleh. alors Gad Elmaleh est un humoriste marocain، ما نقولش marocain بوحديتها، franco marocain. شنو هو ان هوموريست؟ انا غير كنقول دابا، فهمتوا نتوما؟ ماشي بالضروره تقولوا في حالي، غادي تقدروا تحولوا هادي تبداو باللي بغيتوا، فهمتوا؟ دونك انا قلت مثلا راه سي ان هوموريست فرانكو ماروكان، ايلي ني لو 19 افريل 1971 ا كازابلانكا. ابري il voulait bra réussir une carrière artistique، bra ينجح في واحد الكارير ارتستيك. C'est pour cela il a quitté le Maroc et il est parti pour une nouvelle expérience au Canada. Après 4 ans, Gad Elmaleh a décidé de s'installer à Paris où il a commencé une formation qui a duré 2 ans et demi. Je me trouve pas d'accord. Ça faut que vous parlez chafouien. Ou est-ce que vous essayez de vous faire un peu pour vous faire un peu. Ça faut que vous faire un peu. Alors,
والسؤال الثاني انتوما غادي تختاروا، مثلا غتمشيو لجوجل، عمي جوجل، غادي تكتبوا اون بيرسوناليتي ماروكان فيفون ا لترونجي، وتختاروا. الا كنتو نتوما ما عارفينش، مي الا كنتو عارفين شي شخصيه مغربيه كتعيش برا كيف ما كانت، اتعودوا عليها. وباش تعودوا عليها انا نقول لكم المعلومات اللي خاص تعطيو. اول حاجه، انت تزادت فين، تزادت شنو، بغات تدير، وفين مشات لبرا، واش مشات لفرنسا، مشات لكندا، مشات لامريك، مشات انتو تقولوا فين مشات وشنو كدير دابا. صافي، هادو هما المعلومات باش كنوصفو وكنعطيو معلومات على واحد الشخص. نتمنى تكونوا فهمتوا. نشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لايك، تابوناو باش تشوفوا فيديوهات المجانين، وتهلاو لي فراسكم بزاف. السلام عليكم.